سبحان الله. الصوت هذا في بنغازي بالتحديد الساعة 4 الفجر. سبحان الله العظيم. سبحان الله. في منطقة حي السلام صوت غريب جدا. الله أكبر لله الحمد. سبحان الله العظيم. صوت غريب جدا في السماء. الصوت منطقة دريانة. سبحان الله. صوت يسمعوه بالميطة وتوكرة وبنغازي وين خليفة حاليا دريانة. استغفر الله. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. صوت صوت كلمة لا كلمة يالا. تاريخ كم اليوم؟ تاريخ اليوم تقريبا 18 أو 19 الخميس 19. الصوت عالي. سبحان الله العظيم. صوته يا علي. سبحان الله يا سبحان الله. سبحان الله وبحمده. والله انا قاعد. سبحان الله. يا اخوي وهذا صوت في مدينة سرت وبحاول مزعج حتى في النهار ومانيش عارف استغربت كم يطلع علينا يا وهذا في مدينة سرت واليوم خميس يا اليوم خميس جماعة تكسر على البحر تبعدوا كم يروج 19 والليلة الخميس ونعين المكان الصوت واضح للجميع. سبحان الله وبحمده. سبحان الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. This is Rap the News. We have never heard the likes of this before. Some people can say these sounds are coming from wells. Well, those wells are telling your ass to repent and return back to the Most High God of Israel. Because those wells have never made noises like this ever in life. When the earth is making noises, when the heavens are making noises like this, check your watch because it's time, man. Again, everyone stop sinning. Turn from your wicked ways. Turn back to the Most High God of Israel before it's too late. These are your warnings
You won't get them later on when you're in the fire burning. It's your last chance, man. And y'all know it. Strap the news.